لسه متخيل ان الحليب خالي الدسم اكتر صحة، ومتخيل انك لازم تبطل دهون عشان تخس دهون، ومتخيل ان الدهون مضرة، وفاكر ان صفار البيض بيزود الكوليسترول. لو انت عارف الحاجات دي افضل معايا لاخر الحلقة، هتعرف ايه موضوع الدهون من الاول للاخر. انا الدكتور كريم علي، وانت بتتفرج على برنامج فكر تاني. نبتدي الحلقة، يلا بينا. النهاردة أنا جاي أتكلم على الدهون، الشاب المظلوم معانا في الرجيم. الموضوع ابتدى أواخر الستينات لما في دكتور في أمريكا عمل بحث إن الدهون المشبعة ليها علاقة وثيقة بأمراض القلب وتصلب الشرايين. فكل العالم من هذا الوقت ربط كل أمراض القلب بالدهون المشبعة، وعملوا ايه؟ ابتدت موضة خالي الدسم وسكيمد ميلك ومنخفضة الدهون، يشيلوا الدهون وحطوا ايه مكانه؟ سكر. مش دي الحكاية. الحكاية دلوقتي انا جاي اصلح فكر الناس عن الدهون. اولا الدهون دي ايه؟ الدهون دي حضرتك اللي انت لازم تاكلها بتعمل ايه في جسمك؟ 65% من المخ دهون. اغلفت كل الاعصاب بتاعتك من الدهون. ال16 ولا ال20 مليار خلية اللي في جسمك باي بولار ليبيد، يعني في طبقة مزدوجة من الدهون حوالين كل خلية في مليارات الخلايا. الهرمونات كلها بلا استثناء بتطلع من الدهون. الفيتامينات ألف ودال وإي وكاف وكاف 2 وإف. اسألوا الدكاترة اللي بيقولوا لكم بطلوا دهون عن كي 2 واف، مش هيعرفوا الفيتامينات دي بتاعت ايه. هشرحها في الحلقة دلوقتي. يبقى حضرتك الدهون دي كلها، وطبعا مصدر للطاقة ومصدر نظيف للطاقة. عارفين الفحم؟ اهو السكر اللي احنا بناكله ده زي الفحم. والمصدر الطاقة النظيف الغاز الطبيعي اللي هو الدهون. هنفهم ليه في الحلقة دي أهمية الدهون. تعالوا نتكلم على أنواع الدهون. أنا دلوقتي مش بكلم دكاترة، مش بكلم يعني مشبع ومش مشبع وبولي أنساتوريتد فاتي أسيد، أنا هكلم الناس البسيطة. الدهون 3 أنواع. النوع الأولاني مشبع، يعني كل الهيدروجين مليه مشبع، مفيش أماكن جديدة يتفاعل مع هيدروجين، وده بيكون في صورة صلبة زي الزبدة. الزبدة شوف ناشفة إزاي؟ دي دهون مشبعة. دهنة اللحمة، دهنة الخروف، دي دهون مشبعة. 1. 2 دهون غير مشبعة، يعني فيها لسه مكان ما شبعتش من الهيدروجين، فممكن لو الهيدروجين جالها او اكسجين جالها تتأكسد في دي الصورة السائلة اللي هي الزيوت. يبقى دهون مشبعة ودهون غير مشبعة. الدهون الثالثة المهدرجة اللي هي ايه؟ دهون غير مشبعة واحنا البني ادم الناصح الفقيق حط لها ذرة هيدروجين فبقت مهدرجة، يعني الدهون متحولة. دي بقى كل الكارثة اللي احنا بناكلها، وامراض القلب وتصلب الشرايين وكل بقى اي حد هيكلمك على دهون وحشة، الدهون المهدرجة دي. يبقى دي انواع الدهون العامة. نقطة بقى مين المضر ومش مين المضر. كل زمان بيقولوا الدهون المشبعة اللي هي زي الزبدة، زي دهنة الخروف، دهنة الفرخة، دي بقى بتسبب امراض القلب والتصلب الشرايين. اولا انا هحط لكم بحث، مفيش اي علاقة بين الدهون المشبعة والقلب والاوعية الدموية خالص. عارفين الجلطات اللي بتتكون؟ ادي الجلطة اهي، 25% بس منها دهون غير مشبعة، و75% دهون غير مشبعة. يبقى المشبع ربع الجلطة، ملوش ذنب. الله، اما الجلطات بتيجي من ايه؟ بتيجي من علو السكر. هشرح ده كمان شوية. يبقى احنا دلوقتي عرفنا انواع الدهون. انا المفروض اكل دهون مشبعة؟ اكل دهون غير مشبعة اللي هي لو مش هتتحط على النار. طبعا الزيوت النباتية ارميها في الشارع، زيوت الذرة، زيت عباد الشمس، الكلام ده كله في الشارع، زيت الكانولا، زيت الصويا، الكلام ده في الشارع. ده دهون غير طبيعية، دي اللي بتأثر على القلب. انما انا دلوقتي عاوز اعرف اكل ايه بالظبط من الدهون. يبقى دلوقتي ايه اللي في ايدي انا؟ الخلاصة اكل ايه وما اكلش ايه. حضرتك الدهون المشبعة اللي هي الزبدة والكوكونات اويل ده تحمر بيه لانه ثابت في درجات الحرارة عالية ما بتأثرش. الزيوت الصناعية كلها في الشارع. ممكن زيت الزيتون وما يتحطش على النار. ليه؟ لانه غير مشبع. الدخان اللي بيطلع منه معناه انه اتأكسد، وبدام اتأكسد يحولك لسرطانات ويدخل الجسم
في مصايب تانية. يبقى زيت الزيتون، وخلي بالكم مش اي زيت زيتون، زيت الزيتون الاكسترا فيرجن. ايه يا دكتور الفرق بين الفيرجن والاكسترا فيرجن واحنا هنتجوز؟ لا، الاكسترا فيرجن يعني معمول في درجات حراره كولد بارده، انما العادي ده بيتعصر درجات حراره عاليه، فالحراره عاليه بتكسر كل الفيتامينات والانزيمات والفيتامينات كل حاجه، انما الكولد ده على البارد هو ده الاكسترا فيرجن اويل. يبقى الزيت الزيتون ممتاز، بس على السلطه، على الرز بعد ما تخلص، ده مهم قوي، ما تحطوش على النار، مفيش زيوت تتحط على النار. نيجي بقى للمصيبه الثالثه، الزيوت اللي بتتحط على النار والزيوت المهدرجه اللي في الدونتس واللي في البطاطس المحمره وفي الكنتاكي وفي بانيه. الحاجات اللي بتتحمر دي حضرتك الجسم بيتخلص منها بعد 52 يوم. 52 يوم الجسم عشان يخلص من البلاوي السوداء دي، الزيوت المهدرجه او الزيوت الحاجات المحمره. البطاطس انا قريت ان هي من اكثر 3 اختراعات افساد للبني ادمين في القرن العشرين. البطاطس المحمره حاطين عليها هرمونات البطاطس وعدلناها وراثيا وبعدين رميناها في زيت، دمار للبشريه. فدلوقتي الخلاصه، عايز تحط حاجه على النار زبده بلدي، مش عايز تحط حاجه على الاكل وتستفيد منها زيت الزيتون. وعندك طبعا تاكل سمك عادي، تاكل البياض الصفار والبياض عادي، المكسرات ما فيهاش مشاكل، افوكادو 100 كوكونات اويل 100 السلمون 100 التونه 100 كل دي دهون مفيده وعظيمه. والجبن البارميزان ده غالي شويه، بس ده بيقعد سنه بيتخمر، سنه، كل قالب بيتحط سنه، فبيعلي البروتين فيه قوي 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 قوي، وبيكسر كل اللاكتوز اللي فيه، فيعني بروتين بيور وشويه دهون ممتازه البارميزان، بس غاليه يعني بعيد عن السامعين. فيبقى احنا كده بعدنا، بس مشاكلنا كلها الناس لما تتكلم على الدهون الوحشه يبقى دهون المهدرجه اللي هي في الدونتس وفي الشوكولاتات وفي الحاجات المحمره. غير كده انت في الامان لو مرارتك سليمه وعامل حساب الكالوريز، انت كده في الامان. انواع الدهون يا دكتور، هات لنا الخلاصه، ايه الدهون المفيده اللي اكلها؟ انا الدهون تضم 1 من 10 اطعمه، هعمل عنهم حلقه لوحدهم، سوبر فودز على الورلد وايد. كل العالم اكتشف ان في 10 سوبر فود، 2 منهم في الدهون. لو انا اتكلمت على الحلقه لوحدها عن فايده السوبر فودز دول، الاثنين دول مش لا 3 يا ربي، 3 من الدهون سوبر فودز. اول حاجه الزبده الطبيعي من بقر او من خرفان، واكله طبيعي مش بهرمونات. انت ممكن تاخد اوكي من البقره تتاكد ان هي فري رينج، يعني من مزرعه محترمه بياكلوها، ما بيعملوش هرمونات فيها، يبقى شرط ان هي تبقى اورجانيك وتبقى خاليه الهرمونات. الزبده دي بقى فيها ايه؟ دي سوبر فود. الزبده يا دكتور الزبده الطبيعي سوبر فود، يعني احسن من جميع الاطعمه اللي في العالم. ليه يا دكتور؟ اولا الزبده دي فيها كل الفيتامينات اللي انا قلتها دلوقتي. الفيتامينات المعروفه يا ريتها فيتامينات تدخل الجسم، زي الريتينول اللي انا باخده برشام فيتامين الف يتحول لفيتامين ايه. لا ده ربنا حط الفيتامينات جاهزه في الصوره النهائيه انه تستخدم على طول. الالف الف مش الريتينول يتحول. في حاجتين بقى، فيتامين كي 2، الكي 1 كلنا عارفين بتاع تجلط الدم، لا كي 2 ده الانتيدوت بتاعه الكوليسترول. حضرتك الزبده بتمنع علو الكوليسترول، مش بتزود الكوليسترول يا دكاتره يا اساتذتنا يا فاضلين. الكي 2 ده هو الترياق بتاع الكوليسترول. الكي 2 ده مهم جدا للاسنان، مهم جدا لفيتامين دي، مهم جدا للمفاصل. كي 2 مش كي 1. يبقى ادي الفيتامينات كلها مسكناها، كل الفيتامينات اللي ماسكه في الدهون موجوده في الزبده. فيها ايه؟ فيها كبر، الله، فيها سيلينيوم. ايه السيلينيوم ده يا دكتور؟ ده المينرال الاول في معاداة السرطان، ده الانتي اوكسيدنت الاول في جسمك، انه بيكسر اي خلايا سرطانيه. السيلينيوم والكبر والزنك، الله، بيزود السبيرم عند الرجاله ويحسن المناعه ويحسن الاوعيه الدمويه بتاعتك. الزنك مهم قوي لمرضى السكر لانه مرتبط بالانسولين. الزنك. ايه تاني يا دكتور؟ في حاجه اسمها لوريك اسيد، مهم جدا. الاوميجا 3 والاوميجا 6 متعادلين زي بعض. الاوميجا 6 لو زاد في الزيوت يضر القلب ويعمل التهابات، الاوميجا 3 هو اللي لازم اعلى، والاحسن حاجه الاثنين زي بعض، يبقى واحد يمنع الالتهابات وواحد مع التهابات. مهمين قوي للجسم الاثنين دول، يعني مش عايز ادخل في معلومات طبيه.
البوتيريك اسيد ده مشخص خط دفاع اول لسرطان الثدي. اللوريك اسيد. الكي 2 اللي انا اتكلمت عليه ده انتي كانسر لكانسر بروستات، يعني ما يخليش اللي ياكل لو كي 2 ده يجي له سرطان بروستات. ده بس في الزبده. يبقى الزبده البلدي 100 فيها كل حاجه في الدنيا. انا لما في ناس بيدوا عيالهم مثلا، الناس اللي عرفت الكيتوجينيك دايت، بدل ما ابنه يطلب شوكولاته يقول له هو عايز اكل حته زبده، يعرف ان الولد ده فهم. اعرف ان الناس دي خلاص يعني وصلت لليفل من التغذيه غير طبيعي. يبقى اول حاجه الزبده سوبر فود. تاني سوبر فود الكوكونات اويل، زيت جوز الهند. هو اسمه زيت بس هو صلب، معرفش هم مسمينه كوكونات اويل ليه، بس ما اسموش كوكونات باتر، هو اويل بس هو ناشف ابيض كده. ده في ميديم شين فاتي اسيدز. يعني ايه؟ في حاجه تانية نسيتها في الزبده. الزبده الدهون اللي فيها حضرتك ميديم شين برضو. الميديم شين دي بتتحرق، لا يمكن تتحول لدهون. فالزبده لا يمكن تتخن، لا يمكن. الدهنه اللي فيها الميديم شين بتتحرق، ما تقدرش توصل تكون فات في الجسم. وبرضو الكوكونات اويل كده اللي هي زبده الكاكاو. فزبده الكاكاو برضو فيها ميديم شين امينو اسيدز بتدي طاقه رهيبه وامتصاصها بالراحه. وبرضه فيها لوريك اسيد انتي فيروس بيمنع الفيروسات تمشي في الجسم، انتي بكتيريال بيمنع البكتيريا، انتي فانجل ضد الفنجس اللي هو الفطريات. لما تحط في بقك كده زبده الكوكونات اويل دي اللي هي الكاكاو وتعمل بيها بقك، لا يمكن يطلع فيها لا بكتيريا ولا فيروسات ولا هيربس ولا اي حاجه، وبتنظف الجهاز الهضمي كله. اللوريك اسيد اللي موجود في الكوكونات اويل واللي موجود في الزبده. تالت حاجة في دهون برضو وسوبر فود الافوكادو. الحاجات دي انا عارف ان هي غالية في مصر، بس صدقني المرض اغلى. اول ليلة من مريض السرطان ربنا يعافينا، اول ليلة من مريض السكر او اول ليلة في المستشفى بعد الجلطة تساوي الدنيا وما فيها. فالافوكادو دهونه عالية قوي، دهون مفيدة قوي، بتزود مناعة الجسم قوي، برضو لا يمكن تتخن. شوف 3 سوبر فودز موجودين في الدهون. الامثلة التانية الدهون اللي احنا ممكن نستخدمها طبعا اللوز والفول السوداني طبعا من غير ملح، اللوز والفول السوداني والمكاديميا، كل المكسرات، بس حبة صغيرة. قبضة ايدك دي وجبة كاملة. قبضة الايد فيها كل الفيتامينات وكل المينرالز والكبر وسيلينيوم وكل الحاجات دي، بس قبضة ايد عشان الكالوريز ما تبقاش كتير. هي حبة قبضة الايد كفاية قوي من المكسرات. السلمون والتونة الدهون اللي فيها يعني الجمبري لا حرج على الكلام ده. بقى نيجي لحبيب قلبي شقيقي البيض. انا شاب يعني احب البيض، انا بضرب في اليوم من 5 ل10 بيضات بالصفار. لما بكون عامل دايت وعايز انشف جسمي في الجيم بشيل الصفار، مش عشان هو مضر، عشان الكالوريز، اقل الكالوريز، يعني انا عايز كالوريز قليله فشيل. في هنا بيتباع بيض بس الصفار يا اساتذه. الصفار ده قبل ما اتكلم فيه لازم اتكلم على نقطة مهمة قوي، الكوليسترول. رعب المصريين يا دكتور الكوليسترول عالي، البيض بيجيب كوليسترول. خد عندك دي بقى واكتبها كده على الحيطة، كوليسترول الطعام ليس له علاقة بكوليسترول الدم. ايه الكلام ده؟ الكلام ده ابحاث يعني خلاص الناس عرفت وقربت تنسى ان دي معلومات. خلاص احنا عندنا لسه البيض بيعلي الكوليسترول. حضرتك الكوليسترول ده هو ده بقى اللي بيكون غلاف الخليه. فاكرين لما قلت لكم في الاول غلاف الخليه متكون من دهون؟ الكوليسترول ده بقى هو اللي بيكون غلاف الخلايا. الكوليسترول ده بقى هو اللي بيعمل الهرمونات. كل صبح كده احنا بنصلي الفجر ونقول يا فتاح يا عليم جسمك يكون 2000 مللي جرام كوليسترول كل يوم. لانه مهم جدا. طب كل يوم 2 جرام؟ ايوه كل يوم. طب لو انا جبت كوليسترول من بره الجسم ما يصنعوش يرتاح. البيضه فيها 200 كوليسترول. لو انا خدت 10 بيضات طبعا يعني ده لو انا عندي جيم جامد قوي وعايز اركز جامد قوي في عضلات وهرمونات، انما مش هرمونات طبيعيه. فانا مش هاخد 10 بيضات كل يوم. بس لو انت ضربت 10 بيضات انت كده خدت الكوليسترول اليومي بتاع جسمك مش هيعمل الكوليسترول، ريحته. فالكوليسترول بتاع جوه جسمك المهم قوي ده كل يوم ربنا بيخلق لك 2 جرام 2 جرام. فانت الكوليسترول مهما تاكل من بره مش هتوصل ل 2 جرام في اليوم. مش كل الناس هتاكل 10 بيضات، مش كل الناس هتضرب مخ في كل يوم. المخ 2 جرام ونص، لو خدت 100 جرام مخ يعني مش كل يوم هناكل مخ يعني. الناس اللي هتشرب لبن معيز او لبن ابل او لبن اللي هو الخرفان
طبعا لبن البقر اتكلمت عنه لوحده. يا دكتور ده الدكتور بتاع الرجيم قال لي اخد لبن خالي الدسم. يا استاذ يا دكتور يا محترم يا جميل، ربنا خلق الدهنه اللي في اللبن حضرتك بسبب، لان فيتامينات اللبن كلها والاجبان كلها موجوده في الدهون بتاعت اللبن. حضرتك لو انا خدت منه الدهون، الانزيمات اللي بتهضم اللبن راحت مع الدهون. حضرتك الدهون المفيده للجسم اللي بتمنع تصلب الشرايين راحت مع الدهون اللي راحت. الفيتامينات كلها الف واي، اي واي والدي وكي واف وكي 2 كلها راحت. حضرتك لما شلته انت بتعدل على ربنا ليه؟ ربنا لما بيحمل حاجه كامله ما تشيلش منها حاجه. حضرتك لما تشيل الدهون من الالبان بيتهضم في ربع ساعه ونص ساعه ويبقى وجبه سكريه، لان فيه سكر. انما لما تحط الدهون يقعد كتير ما يعلليش الانسولين، لان فيه دهنه منع الانسولين بتخليه الهضم بالراحه. عرفتوا بقى مفيش حاجه اسمها لبن خالي الدسم. اللي الدكتور اللي يقول لك اشرب لبن خالي الدسم قول له لو يعني ما ينفعش، العلم اتغير من 20 سنه. حضرتك بتقول ايه؟ انا عاوز اعرف دلوقتي الدهون ازاي حضرتك بتقول ما بتأثرش على القلب وما بتتخنش؟ يعني ايه القاعدة اللي طلعت اخر 5 سنين في كل الناس اللي عايزة تخس؟ لو عايز تخس الدهون لازم تاكل دهون، قاعدة ما فيهاش كلام. ده في بقى يعني موضوع اسمه كيتوجينيك دايت. اللي ما سمعش لسه عن الكيتوجينيك دايت انت متأخر قوي في الرجيم، مش هتظبط جسمك من غير ما تعرف. هعمل حلقة عن الكيتوجينيك قريب، سيبولي في التعليقات لو انتم محتاجين تعرفوا اكتر. كيتوجينيك ده عالج السكر علاج تام، عالج السرطان علاج تام، اخر المراحل الاخيره من الزهايمر، خلى واحد يخس اكتر من 35 او 40 كيلو بسبب الكيتوجينيك دايت، ان هو بياكل كويس قوي. بس الكيتوجينيك اللي هو ايه؟ بياكل دهون 75% من اكله، و10% بروتين، و5% كربوهيدرات، اللي هي بقى مفيش نشويات، اللي هي خضار وفاكهه، 5% بس. ده الكيتوجينيك دايت، ده ليه حلقه لوحده. المهم دلوقتي ليه انا الدهون ما بتتخنش؟ طبعا انتوا عارفين الانسولين اتنبح فيه صوتي. الانسولين هو السبب الاول للسمنه. لما الجلوكوز يدخل الانسولين يعلى، يقوم فاتح الخلايا كلها تدخل لغايه الخلايا تبقى دهون. طيب البروتين يدخل يعلى شويه، الانسولين يعمل نفس النظام لو اكلت بروتين كتير. لما الدهون تدخل الجسم الانسولين صفر، ما بيطلعش خالص، ما بيفتحش ولا خليه دهنيه. الدهون جميله حلوه ازاي؟ ما بتتخنش بشرط الكالوريز بتاعتها. ليه انا قلت لكم ان الدهون مصدر طاقه نظيف؟ ليه؟ لما تحرق جزيء كربوهيدرات او بروتين بيديك 4 كالوري، انما الدهون بتديك 9 كالوري، يعني طاقه سوبر. البنزين السوبر اللي هو الاوكتان 120 هنا في اوروبا. يبقى الله، دي طاقه جامده جدا. فعشان كده لازم تاخد الكالوري. انا لما اكل 5 كيلو خس مش لما اكل حته فول سوداني ولا لوز. لازم توزن دي الكالوريز، لازم تبقى محسوبه. مش انا الدهون دي كويس اضرب 5 كيلو لوز هتتخن طبعا. ما هيروح فين الجسم ده؟ الجسم هيلاقي طريقه يخزن الدهون دي. فانت الدهون حلوه قوي بشرط انك الكالوري محكوم، كميات قليله، لان الكالوري اللي فيها عاليه قوي. تاني حاجه، انت جسم قلبك ومخك بيحبوا الدهون. الناس اللي على الكيتوجينيك دايت الطاقه بتاعتهم طب يعني مش ممكن يقول 24 ساعه انا عندي طاقه، بنام بالعافيه، نفسي كويس قوي، التمرين بعرق وانا لسه صاحي من النوم وبعمل مجهود كويس قوي ولسه الطاقه فيا. ليه؟ لان الطاقه بتاعت الكيتوجينيك عاليه قوي، بتاعت الدهنه عاليه قوي. دي النقطه الاولانيه. النقطه الثانيه في الدهون ان هي ما بتتخنش، ما بتعليش الانسولين. النقطه الثانيه ان هي بطيئه جدا وبتدي احساس بالشبع لفتره طويله. حضرتك عاوز تاكل رز، حط معلقه زبده. حضرتك عايز تاكل رز يعني رز بني مثلا، كل معاه لحمه بدهنه، لان ده هيزود مده الهضم. هتقعد 12 ساعه تتهضم، 10 ساعات تتهضم. مش السكر 30 دقيقه يبقى في الدم في السماء الانسولين. فهمت؟ يبقى بتأخر الهضم قوي، بتخليني مليان كتير. أكل الدهنة، دهنة صحية طبعا، أكل دهون صحية بتخليني قاعد كتير، بطني مليانة والإنسولين ما بيعلاش، فأكل أقل وهضمي اللي مش باكل كتير فهضمي يرتاح
والانسولين معليش فما تخنش. النقطه الثانيه المهمه بعد ان الكالوريز عاليه، الناس اللي شايله المراره. حضرتك ما عندكش هضم دهون، فما تقوليش ان الدهون ما اقدرش، الدهون بتتعبني. طبعا ما عندكش هضم. لو عندك التهاب في المراره، لو عندك الهضم مش مظبوط، لو عندك التهاب قولون، تقول لي الدهون بتضرني. اما طبعا حضرتك بتضر، ما انت الهضم عندك مش سليم. انا بتكلم عن البني ادم الطبيعي ياكل دهون، انما البني ادم اللي مش طبيعي ما عندوش مراره هياكل دهون ازاي؟ هيضرب صفار بيض ازاي؟ هيهضمها منين؟ المراره هي اللي بتسبب هضم الدهون. فخلي بالك من الموضوع ده، كالوريز عاليه. ولو انت عندك مشاكل في المراره ما تنفعكش. لو انت عندك كوليسترول عالي من غير اكل، تخلي بالك من الدهون. ليه؟ الكوليسترول ملوش دعوه يا دكتور. لا، ما في حاجه اسمها LDL و HDL. الدهون مفيده ودهون مضره. دي لو انت كلت دهون بصوره مبالغ فيها وما حرقتهاش، ممكن الدهون الغير مفيده تزيد، وده بقى يعمل جلطات. هاخد نقطة الجلطات ونقطة الكوليسترول، تعال نجمعهم لبعض. ايه يا دكتور انت بتقول الدهون ملهاش دعوة بالجلطات، امال الجلطات بتتكون ازاي؟ انا اقول لكم الحكاية. انا لما الناس اللي بتشرب الكحول، الناس اللي بتضرب سكريات، الناس اللي بتضرب شوكولاتات، تمام؟ الناس دي لما بياكلوا السكريات الانسولين بيعلى. افتكرنا؟ ماشي يا دكتور، قلنا الانسولين بيعلى وما بينزلش على طول، عارفين النقطة دي. الانسولين ده مضر جدا للاوعيه الدمويه، يعني عامل زي المواس. الانسولين ده حار، فبيقطع في الاوعيه الدمويه. طول ما الانسولين عالي عمال يقطع في الاوعيه الدمويه، الجسم بيعمل ايه؟ يجيب بلوكات زي المعجون اللي على الحيطه. المعجون ده اللي هو ايه بقى؟ الكوليسترول. يبقى التقطيع ده جه منين؟ من الانسولين العالي. والجسم عاوز يعني يسد الحفر اللي طلعت دي. كوليسترول كوليسترول على كوليسترول على كوليسترول، تقوم مقلل الاوعيه الدمويه. يبقى بدل ما هو مفتوح جميل كده، يبقى عامل كده كله كوليسترول، ملطش كوليسترول، لغايه بقى ما تيجي حته في النص تقوم قافله عامله الجلطه. يبقى الاصل كان فين؟ الكوليسترول. الكوليسترول جاي منين؟ من الانسولين العالي. يعني حضرتك لما الناس الكوليسترول عاليه تروح للدكتور يقول له بطل دهون وبطل بيض، اقول له لا حضرتك غلط، قلل السكريات. حضرتك لو قللت العيش وقللت السكر مش هيجيلك جلطات قلب، لان الانسولين مش هيعلى. وصلت الفكره؟ مصايب الدنيا كلها للمره الايه 500 و 990. السكر والانسولين مصايبنا كلها. ابعدوا عن الدهون وسيب الدهون في حالها. ارد على اسئله بقى. اول سؤال جالي، بديل الملح، ملح الهيمالايا. ملح الهيمالايا ده فيه كل المينرالز وما فيهوش صوديوم وما بيعليش الضغط وممتاز ومش غالي، لونه احمر كده. انا بستخدمه على كل الاكل، ملح الهيمالايا. موضوع يعني بدائل العيش اتكلمنا عليها، ان هو الشوفان او بودره الرز، دقيق الرز. طيب حضرتك دلوقتي انا عايز اتكلم على بديل السكر. في مصيبتين في بديل السكر. اول حاجه، بديل السكر هيدي بقك طعم السكر، فانت هتبقى طول عمرك عايز بتحب السكر. انا قلت في اول حلقه السكر موت الخلايا اللي تحس السكر. لا يا دكتور ما اقدرش اشرب القهوه من غير سكر. صح، سيبك من الخلايا والبق، الله يخليك. كلمنا كده بالخفيف، انا عايز حاجه مسكره احطها على الحاجه، مش هشرب انا قهوه ساده، انا مش عايش في النمسا. ماشي يا حضرتك. عندك اول حاجه العسل، والعسل الطبيعي الروحاني. عسل تضربش روح عسل محطوط عليه مواد حافظه ولا نيل، اشتري من مزرعه جنبك ولا ناس محترمين عندهم منحل. العسل حلو قوي، معلقه او معلقتين في اليوم. ما بيعليش الانسولين قوي زي ايه؟ زي السكر البيور، السكر السم. السكر ده بتاع ربنا من النحل، يعني مفيش كلام، بس معلقتين. ربنا خلق حاجه معجزه، بس ما تضربليش برطمان عسل. يبقى العسل معلقه او معلقتين. والعسل بجانب ان هو ما بيعليش الانسولين، في مينرالز بقى، وفي فيتامينز وانتي بايوتكس للصبح، انتي بوديز يعني بتقوي مناعتك. فيعني ما شاء الله، انا مش انا اللي اتكلم على العسل. اول حاجه. تاني حاجه، بعد البلح ده سكره عالي تمام، بس فيه كميه بوتاسيوم. عنب بوتاسيوم يعني غذاء رسول الله. انا هنا اللي هتكلم على البلح. حضرتك اقطع بلحه نصين وحطها في كوبايه الشاي وبعدين كلها في الاخر. اقطع بلحه حطها على كوبايه القهوه. اقطع بلحه حطها في الكيك. لا مش كيك مثلا بالشوفان. انا بعمل كيك بالواي بروتين. هبقى اعمل لكم مطبخ كريم واعمل لكم حلقات عن الاكل الصحي قدام شويه. لو انت بتعمل عيش في البيت، حاجه مسكره كده، حط عليه بلح. بوتاسيوم في السماء وزنك في السماء وفيتامينات للصبح وسكر محترم. فيه فايبر كتير قوي. السكر ما بيدخلش على طول، يعني بيدخل واحده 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 عشان الفايبر. يبقى
تالت حاجه الاسبرتام اللي هو الحبوب دي. الاسبرتام بيقولوا ان هو مسمم للكبد بعد 25 حبايه، بس انا ما اعتقدش ان انت هتحط 25 حبايه سكر في اليوم. يعني ده ايه؟ ده ايه؟ خلاص يعني 1 2 3 اسبرتام ماشي بيمشي تمام. في سكر تاني معرفش موجود في مصر ولا لا، بس هو رخيص قوي، زي سكر جوز الهند، لونه بني كده، برضو ممتاز، الكالوريز مش عاليه وفي مضادات اكسده كتير والكالوريز قليله وما بيحركش الانسولين. معرفش سكر جوز الهند ده موجود في مصر ولا لا، او في البلد العربي. هنا موجود مترمي، انا يعني ما باكلش سكريات ولا بحبها. النقطة التانية في السكر، غير ان هو ما بيموتش الخلايا اللي بتحس بالسكر في بقك، تاني حاجة ان بيقول للجسم في سكر جاي، يوم مشغل الجهاز الهضمي ومستني السكر، وساعات بيستجيب الانسولين السكر جاي السكر جاي، دي حقيقة. فانت بتخدع الجسم ان في حاجة مسكرة جاية، فممكن الانسولين يعلى شوية، وده بيضر برضو بالسايكل بتاعه الانسولين بتاعه الجسم. حتى يا رب انا ما اكلتش سكر، دي حاجه صناعي، سكر صناعي، بس طعم الحلو في بقك بيقول للجهاز الهضمي استعد السكر جاي. مش قلت لكم السكر ده ادمان؟ في نقطه تانية جات لي، الميه. حضرتك الميه بتعمل كرش في الاكل، حضرتك لازم اشرب عشان اخس. ما ايه، الميه 0 كالوري يا جدعان. الميه لا بتتخن ولا بتخسس ولا ليها دور في اي حاجه. ولو شربت 5 لتر في اليوم، ما انت هتقعد طول النهار تجري على الحمام. ما فيش العقل كده. لما تعطش، انا عن نفسي لما بعطش بشرب. الحاجه التانية، لو لقيت لون البول غامق اشرب، انا عارف ان انا نسيت نفسي. البول لا ابيض قوي ولا اصفر غامق قوي، يعني برتقاني كده خفيف. طول ما لون البول مظبوط تمام، يبقى انت الهيدريت كويس. جسمك عايز لتر اديله، عايز 20 لتر اديله، حسب لون البول وحسب عطشك. انما لو شربت بقى وسط الاكل، بعد الاكل، المعده ليها الاكل بينزل يقعد فيها 4 ساعات، انما في قناه للسوائل 30 دقيقه بتطلع بره تروح الدم على طول. فيعني لو شربت بعد قبل، ده سكه في المعده وده سكه في المعده. محدش بقى يقول لي بقى الميه تخسس والميه قبل الاكل بتعمل كرش الكلام ده هنا ما ينفعش. خلاص انا كده جربت، قلت كل الاسئله. اظن الحلقه دي كانت طويله وتعبتكم معايا وتعبت. اعمل سبسكرايب وانتظرنا المره الجايه، وشكرا ليكم. انا دكتور كريم علي، وده برنامج فكر تاني. شير الحلقه واعمل سبسكرايب. سلام.